موضوع رفض العلامة التجارية بيكون الأساس فيه سبب الرفض، فعشان اقدر اتكلم في اعمل ايه لو علامتي اترفضت، واقدر اتكلم في اذا كان ينفع اتظلم ولا لا. وطبعا الاجراء المتبع ان انا بعمل تظلم في خلال 30 يوم من تاريخ اعلاني بالقرار الرفض. طيب لو انا عملت تظلم، التظلم هيتقبل ولا لا؟ ده السؤال المتوقع. هو التظلم هيتقبل ولا لا؟ بتتحسب وفقا لسبب الرفض. لو سبب الرفض ان العلامه المتعارضه قائمه ومشابهه للعلامه محل الرفض، الموضوع بيبقى صعب. فامتى بننجح في ان بيتم قبول التظلم؟ لو قدرنا نثبت للجنه المختصه بالنظر في التظلمات بان العلامه محل التظلم مختلفه في الشكل العام والجرس الصوتي عن العلامه المتعارضه، او ان العلامه المتعارضه غير قائمه او غير مجدده او الى ما شابه ذلك. لو ان انا قدرت اثبت للجنه ان تسجيل علامتي او قرار الرفض ده اساسا خاطئ، اللجنه بتقبل التظلم وبتدي قرار بالغاء قرار الفحص وقبول تسجيل العلامه.